بسم الله الرحمن الرحيم. بحب أشكر السادة رؤساء الجلسة، الأستاذ الدكتورة زينب حسن والأستاذ الدكتور أحمد حسين، وبحب أرحب بالحضور الكريم وأتمنى أن يكون المؤتمر إضافة لحضراتكم. Initial mechanical ventilation setting. Mechanical ventilation, it is a supportive measure, not a therapy. It is used to support or replace spontaneous breathing. You must diagnose and treat underlying cause that lead you to put the patient on mechanical ventilation. Use ventilators to support or rest the patient until underlying disorder improved and hopefully not cause harm to the patient during this process. الجولز او الاوبجكتيفز بتاعت الميكانيكال فنتيليشن ان انا احسن الجاز اكستشينج، ريليف الريسبيراتوري ديستريس، امبروف اللانج ميكانكس and avoid الكومبليكيشنز، وعلى راسها الفنتيليتور induced lung injury and disuse respiratory muscle. General indications of invasive mechanical ventilation طبعا following الكاردياك arrest، لو عيان جايب acute ventilatory failure from any cause، البي اتش اقل من 7.25 والسي او 2 اكتر من 55، او عيان عنده impending ventilatory failure. يعني ايه impending ventilatory failure؟ يعني بروجريسيف اسيدوزيس وهايبوفنتيليشن despite الاوبتيمم تريتمنت، والسي او 2 عمال بيعلى والبي اتش عمال بتقل. او عيان عنده سيفير هايبوكسيميا، عرفوا السيفير هايبوكسيميا ان الاكسجين تنشن اقل من 60 وانت حاطط العيان على اف اي او 2 50 او اكتر، او الاكسجين تنشن اقل من 40 on any اف اي او 2. ممكن استخدمه كبروفلاكتيك فنتيلاتوري سبورت في العيان البوست انستيزيا ريكفري، في العيان البرولونجد شوك او الهيد انجري او السموك انهاليشن. قبل ما نتكلم على السيتنج هنتكلم كده هنت على الميكانكس بتاعه السبونتينيوس بريدنج. طبعا حضراتكم عارفين ادي انسبيريشن واكسبيريشن واكسبيراتوري بوز وهكذا. الانسبيريشن ده عباره عن اكتيف بروسيس بيحدث نتيجه الكونتراكشن اوف ذا انسبيراتوري ماسل اللي هي الديافرام والانتركوستال ماسل. لما بيحصل كونتراكشن في الماسل دي الثوراسيك فوليوم بيزيد، وعندنا قانون اسمه بوليز لو ان في علاقه عكسيه ما بين الفوليوم والبريشر. لما الثوراسيك فوليوم بيزيد الانترا ثوراسيك بريشر بيقل يعني بيبقى بالماينس زي ما الكيرف موجود كده. طالما بقى بالماينس الابر ايروي متعرضه للاتموسفيريك بريشر، يبقى البريشر بره اكتر من البريشر جوه، فالجاز هيفلو انتو ذا لانج. يحصل ايه في الاكسبيريشن؟ ده باسيف بروسيس. المسلز اللي كونتراكتد دي بترجع للريتيرن بوزيشن بتاعها، فالثوراسيك فوليوم بيحصل له ايه؟ بيقل، بناء عليه الانترا ثوراسيك بريشر بيزيد، فالجاز بيتحرك من المنطقه اللي فيها البريشر عالي للبريشر اقل، فالاير بيبقى اكسبايرد. ده النورمال سبونتينيوس بريزنج الميكانكس بتاعته. بيحصل ايه بقى في البريث اللي طالع من الماشين؟ بنلاقي ان الدنيا يعني كومبليكيتد شويه عن السبونتينيوس، بنلاقي فيها كذا فيزز بنسميها الفيز فاريبلز. اول فيز بنسميها تريجر. كلمه التريجر اللي هو الانيشيشن اوف انسبيريشن، السيجنال اللي تخلي الانسبيراتوري فالف في الميكانيكال فنتيليشن يفتح عشان ابدا الانسبيريشن، ده اسمه التريجرنج. طب وده بيحصل ازاي؟ يا اما يعملوا العيان بنسميه بيشنت تريجرنج وهنشوف هيعملوا ازاي، او بيعملوا الفنت بنسميه تايم تريجرنج، يعني بعد وقت معين لو العيان ما خدش السبونتينيوس الماشين تعمل التريجرنج دي عشان تفتح الانسبيراتوري فالف. اتفتح الانسبيراتوري فالف، دخلت على الانسبيريشن. الانسبيريشن مش هيفضل كده هواء طالع من الماشين لللنج لغايه لما اللنج ترابشر، لازم يبقى فيه ليميتنج فاكتور، فبنسميه الليميت فاريبل او الكنترولد فاريبل. يعني اوصل بتايدال فوليوم برقم معين، اوصل ببريشر برقم معين، او يعدي وقت معين، ده اسمه الانسبيريشن او الكنترولينج فاكتور. خلصت الانسبيريشن هاجي للفيز اللي بعدها اسمه السايكل اوف فيز، اللي هي الاند اوف ذا انسبيريشن والسيجنال اللي تخلي الاكسبيراتوري فالف في الفنت يفتح عشان يحصل الاكسبيريشن، ده اسمه السايكل اوف فيز. الفيز اللي بعدها الاكسبيريشن، وده اللي هي بوصل بقى للبيز لاين. لما نيجي نشوف الانيشال فنتيليتور سيتنج، وانس احنا حطينا الانديكيشنز اللي قلناها في السلايد الاولانيه والعيان هيتحط على ميكانيكال فنتيليشن، في شويه ارقام لازم اظبطها على الماشين قبل ما احط العيان عليها. اول حاجه المود بتاع الفنتيليشن اللي هستخدمه ايه، الحاجه الثانيه الفريكونسي قد ايه، التايدال فوليوم لو انا هستخدم حاجه اسمها فوليوم كنترولد مودز، الاف اي او 2 او الفراكشن اوف انسبيرد اوكسجين اللي كان اتكلم عليه الدكتور نزار في المحاضره بتاعت النهارده، الانسبيراتوري اكسبيراتوري تايم، انسبيراتوري فلو ريت اند باترن،
البيب او البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. البيك انسبيراتوري بريشر لو هتستخدم بريشر مود، التريجر سنسيتيفيتي، واخر حاجه الفنتليتور الارم سيتنج. زي ما بنقول انها انيشال فنتليتور سيتنج، يعني حاجه بحطها بناء على الدياجنوستس بتاع العيان ايه والاي بي جي بتاع العيان شكله ايه، وانها طالما انيشال دي بنسميها ستارتنج بوينت and you should adjust السيتنج اللي انت حاطط العيان عليها دي according للتشينجز في البيشنت كونديشن والريكوايرمنت بتاعك. اول حاجه المود اوف فنتيليشن. كلمه مود يعني هي الفيزز اللي احنا حكينا عنها دي، يعني مين اللي بيعمل التريجر، العيان ولا الجهاز، الانسبيريشن الليميت بتاعه ايه، ومين اللي بيعمل سايكل. يبقى في كل مود حضرتك تبقى عارف الفيزز دي مين بيعملها، العيان ولا الجهاز، ولما بيعملها اي منهم بتتعمل ازاي. عندي البريس اللي طالع من الماشين حاجه من ثلاثه، في كنترولد او مانداتوري. كل الفيزز دي اللي هو الانيشيشن والليميتنج والترمينيشن بيعملوا الماشين. يبقى الماشين حتى لو العيان عمل ايفورت، الماشين بتبقى انسنسيتيف للايفورت بتاع العيان، او العيان واخد سيديشن مش ما بيعملش سبونتينيوس بريزنج، فهحطه على الكنترولد او مانداتوري مود. طيب الاسيستد جاست البيشنت بيعمل التريجرنج، جاست البيشنت بيعمل الانيشيشن والماشين بتكمل له بقيه الفيزز بتاعت البريس نفسها. السبونتينيوس كل حاجه بيعملها العيان من هو زي السبونتينيوس بريزنج العادي. طب فايده الماشين ايه؟ الماشين بتعمل لي في السبونتينيوس مود بريشر سبورت تو اوجمنت هذا السبونتينيوس بريزنج. في عندي حاجه اسمها بقى في المودز او بنسميها الكنترول فاريبلز، يا اما استخدم فوليوم كنترول، يا اما استخدم بريشر كنترول، يا اما استخدم الدول كنترول. فوليوم كنترول يعني حضرتك متحكم في الفوليوم اللي داخل البيشنت ايه، متحكم في رقم التايدال فوليوم، متحكم في رقم الانسبيراتور فلو ريت. وبالتالي البريشر بيبقى متغير بناء على ايه؟ بناء على السيتنج اللي انت مدخلها بتاعت الفوليوم، وبناء على البلمونري ميكانكس بتاعت العين اللي هي ريزيستنس وكومبلاينس. طيب بريشر كنترول يعني ايه؟ يعني حضرتك انت اللي بتظبط البريشر قد ايه، وبالتالي اللي بيبقى فاريبل اللي هو التايدال فوليوم والفلو ريت حسب برضو البريشر سيتنج اللي انت مدخلها والبلمونري ميكانكس. دول كنترول بتاخد لي بقى الادفانتج بتاعت الفوليوم والبريشر، ودي المحاضره اللي هيتكلم عنها بكره الاستاذ الدكتور خالد حسين في الادفانسد مود اوف فنتليشن، انك بتدي العيان بريسيت تايدال فوليوم يعني رقم انت مدخله بات ات ذا لويست انسبيراتوري بريشر عشان تو افويد مشاكل الباراتروما. لما بنعتمد نحط العيان انيشال في معظم الاحوال بستخدم فوليوم فنتليشن مود is commonly chosen as the initial form of ventilation. وده الفرق ما بينهم. قلنا في الفوليوم كنترول التايدال فوليوم، وطبعا الريسبيراتور ريت في الاثنين انت بتبقى بتظبطهم او بريسيت او بتظبطهم على الماشين، والبيك فلو ريت انت برضو بتعمل له سيت، انما البريشرات بتبقى هي اللي بتبقى فاريبل. طب طالما انت متحكم في الفوليوم يبقى المونيتورنج بتاعك اللي عايز تعرفه في العيان ايه اللي هو الايروي بريشر، يبقى عينك ان انت تشوف البيك والبلاتو بريشر. المشاكل بتاعته ان انت طالما المونيتورنج بارامتر الايروي بريشر ما انتش متحكم فيه ممكن يدخل العيان عندك في باراتروما. البريشر كنترول حضرتك متحكم في البريشرات، يبقى البيك والبلاتو كونستانت، انما المتغير اللي هو التايدال فوليوم والبيك فلو ريت كده انت بنافويد شويه المشاكل بتاعه الايه الباراتروما. الانيشال مود اوف فنتيليشن غالبا بستخدم يا اسيست كنترول يا اما سينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن SIMV. اسيست كنترول من اسمه كده، احنا قلنا في مانداتوري بريس وفي اسيستد وفي سبونتينيوس. اسيست بريس يعني العيان جاست عمل التريجرنج والماشين كملت له بقيه النفس، وكنترولد في النفس الثاني ده ما في العيان ما عملش تريجرنج خالص، الماشين هو اللي عمل التريجر وهو ادى النفس، فبيبقى اسمه اسيست كنترول مود. اسيست كنترول ده ممكن بيبقى موجود في الفوليوم وفي مود وموجود في البريشر. لما يبقى موجود في الفوليوم التريجرنج هيعمله العيان، بعرف العيان ان انا عمل تريجر ان بلاقي نيجاتيف ديفليكشن في البريشر كده، ده معناها البيشنت هو اللي عمل التريجرنج او هو عمل انسبيراتوري، يبقى يكون بيشنت تريجر او تايم تريجرنج. هنا ما عملش العيان التريجرنج فالتريجرنج عمله الفنت، يبقى يكون يا بيشنت يا تايم. طب الليميت بتاعي اللي هيقول الانسبيريشن ستوب لغايه كده اللي هو الفلو، ان انا اوصل في الانسبيراتوري فلو بالرقم اللي انا مدخلاه. طب هقول لي النفس اخلص امتى؟ فوليوم سايكل، لما التايدال فوليوم اللي انا برضو مدخله الرقم بتاعه يبقى اتشيفد في الايروي، بعد كده يروح فاتح الاكسبيراتوري فال وابدا الاكسبيريشن. ده الاسيست كنترول بس في بريشر مود. برضو التريجرنج بيعمله العيان او بيبقى تايم تريجرنج بيعمله الجهاز. طيب الليميت بتاعي ايه؟ ان انا وصلت في الايه للبريشر
الست او الليفل اللي انت كاتبه للبريشر. طب السايكل بتاعك هيبقى بايه؟ هيبقى تايم سايكل. بعد سيت انسبيراتوري تايم الاكسبيراتوري فالف هيفتح وهبدا مرحله الاكسبيريشن. المود اللي فات الاسيست كنترول مشاكله انه ممكن يحصل اسينكرون ما بين البيشنت والعيان، فيبتدي العيان يحصل له هايبر فنتيليشن ويحصل له ريسبيراتوري الكالوزيس. المود اللي بعد اللي هو اس اي ام في او سنكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن برضه بيبقى موجود في الفوليوم مود وبيبقى موجود في البريشر مود. معناه ايه؟ ان البريشر ان البيشنت بريس سبونتينيوس بتوين الماشين بريس، وان الماشين بريس كمان بتبقى سينكرونايزد مع البيشنت انسبيراتوري ايفورت عشان امنع حاجه اسمها البريث ستاكينج اللي هي تتراكم انفاس البيشنت مع انفاس الماشين ويعمل لي اسينكروني. من الفايده بتاعته انها طبعا حسنت لي البيشنت فنتليتور اسينكروني، انها منعت ان يحصل ريسبيراتوري ماسل ديسيوز، وبالتالي الريسبيراتوري الكالوزيس برضو اللي كان بيحصل مع الاسينكروني والالفير هايبوفنتيليشن قللت حدوثه باستخدام هذا المود. الفريكونسي اللي هو النمبر اوف مانداتوري بريس ديليفرد باي ذا فنتليتور بير مينيت، والانيشال او العاده ان انا بستخدم من 12 ل 20، وده النورمال ريسبيراتوري ريت. انا كل ما عملت سيتنج قريبه للنورمال فيسيولوجي كل ما حسنت البيشنت فنتليتور سينكروني. طيب في بعض الحاجات بستخدم فيها ريت اكتر من كده زي في عيان الاي ار دي اس، لان انا بديله سمول تايدال فوليوم فمحتاج ان انا ازود الريت، في حين ان بعض عيانين السي او دي بستخدم لو ريسبيراتوري ريت عشان اقلل المينيت فنتيليشن وازود الاكسبيراتوري تايم واخلي العيان يفضي صدره اكتر عشان اقلل الاير ترابنج. التايدال فوليوم اللي هو الاماونت اوف جاز ديليفرد تو ذا بيشنت في كل بريس، بستخدم من 6 ل 8 مللي بير كي جي البريدكتد او ايديال بودي ويت، مش الاكشوال بودي ويت، لان اللنج سايز عندي بتتاثر بالسكس بتاع العيان وبالهايت بتاعه. دي المعادله بتاعه ان انا اجيب الايديال او البريدكتد بودي ويت. طبعا الهايت بالانش انت بتشوف طول العيان بالسنتي قد ايه وبتقسمه على 2.5 بيطلع لك الهايت بالانش، وبالتالي تقدر تحدد الايديال بودي ويت للعيان قد ايه. الاف اي او 2 او الفراكشن اوف انسبيرت اوكسجين اللي انت هتديه للعيان انيشالي، لو انت حاطط العيان ده مثلا بعد بوست كارديك او ارست او نتيجه اي ار دي اس، ان انت انيشال تحط العيان على اف اي او 2، وبعد كده بتعمل ديكريمنتس في الاف اي او 2 تو مينتين الاكسجين تنشن ما بين 93 و 94 في العيان اللي عنده نورمال لانج، و88 ل 92 في العيان اللي عنده هايبر كابنيك ريسبيراتوري فيلير. بعد الاستابلايزيشن يفضل ان انا اقلل الاف اي 2 اقل من 50 علشان افويد الاكسجين انديوز لانج انجري. لو انت حاطط العيان بسبب تاني مش السيفير هايبوكسيميا ممكن استخدم له انيشال اف اي او 2 40%. الانسبيراتوري اكسبيراتوري ريشيو اللي هو الريشيو بتاعت الانسبيراتوري تايم والاكسبيراتوري تايم. النورمال برضو من انا نورمال انسبيريشن بيبقى تلت التوتال ريسبيراتوري سايكل والتلتين اكسبيريشن، ده النورمال. انا بحافظ على هذا النورمال ان انا بحط الريشيو من 1 ل 2، ممكن بطولها شويه ل 1 ل 3 في عيانين الايه اوبستراكتيف اير واي ديزيز. ممكن الجهاز بتاعك انت يعني الريشيو تظبطها دايركتلي او اندايركتلي حسب الموديل بتاع الفنت اللي موجود عندك، يا اما تغير في الانسبيراتوري تايم، يا اما تغير في الانسبيراتوري فلو او في الريسبيراتوري ريت. اما اقول انكريزنج الريشيو يعني بخليها 1 ل1 مش 1 ل2، وده بيحسن لي الاكسجينيشن اكتر، انما بيجي على حساب ان انت يعني الاكسبيريشن بتاع العيان قل شويه فممكن يدخل العيان في هايبر كابنيا. ديكريزنج الريشيو ان انت تطول الاكسبيريشن شويه تخليه 1 ل 3 ايفن 1 ل 4، وده بعينين بخليهم في عينين الاوبستراكتيف اير واي ديزيز علشان ادي وقت اكتر لللانج تو بي امبتي فعشان اقلل الاير ترابنج والدايناميك هايبر انفليشن. البيب او البوزيتيف اند اكسبيراتور بريشر هو بوزيتيف بريشر بحطه في نهايه الاكسبيريشن تو افويد الالفيولار كولابس. الافكت بتاعه ان هو بيحسن لي الفانكشنال ريزيدوال كاباسيتي فبيحسن لي اللانج فوليوم ويزود السيرفيس اريا افيلابل في الجاز اكسشينج، بقلل بيه الشنط وبحسن الاكسجينيشن. انيشال ببتدي ب5 سنتيمتر ووتر وبعمل بعد كده تايتريشن على حسب الاف اي 2 اللي انت حاطط بيه العيان والمين باثولوجي والبيشنت سبيسيفيك فاكتور او الانديكيشن بتاع الميكانيكال فنتليشن. البيب اللي حضرتك بتحطه ده اسمه اكسترينسيك بيب، خلاص ده يختلف على الانترنسيك بيب او بنسميه الاوتو بيب. الاوتو بيب او الانترنسيك بيب ده معناها البريشر اللي موجود في اللنج ات ذا اند اوف اكسبيريشن وين الاكسبيريشن از انكمبليت. ده منظر الفلو تايم كيرف، اللي فوق الخط ده الانسبيراتوري فلو واللي تحت الخط ده انسبيراتوري فلو. في الصوره الاولانيه الاكسبيراتوري فلو واصل للزيرو قبل النكست بريس ما يبتدي، في الصوره الثانيه لسه في شويه، دي تمثل الانترنسيك فلو ورغم كده بدا الايه النكست بريس.
الانسبيراتوري بريشر اند البريشر سبورت. طبعا لو هتحط المريض بتاعك على بريشر مود يبقى انت هتتحكم في عايز بريشر يوصل قد ايه. بنبتدي برضه ب 5 سنتيمتر ووتر، وبتحط انسبيراتوري بريشر او بريشر سبورت اباف بيب، بتبتدي ب 15 بحيث ان يوصل البيك عندك ل 20. انا كل ما التارجت بتاعك ان البيك ما يزيدش عن ال 35 والبلاتو ما يزيدش عن ال 30، ودلوقتي بيتكلموا ان البلاتو حتى ما يزيدش عن ال 28 عشان اقلل الريسك اوف باروتروما. التريجر سنسيتيفيتي، قلنا التريجر اللي هو الانيشيشن اوف انسبيريشن، يا اما بيعمله العيان يا اما بيعمله الفنت، اللي هو الاماونت اوف ايفورت ريكوايرد باي سفيشنت تو انيشيت الماشين بريس. التريجر ده ممكن يكون فلو تريجرنج، او ممكن يكون بريشر تريجرنج، او ممكن يكون حاجه اسمها النيورال تريجرنج في مود جديد اسمه النيفا. وده بيعتمد النيفا ده بيعتمد ان هو التريجرنج بيديتكت الالكتريكال اكتيفيتي اوف ذا دايفرام تو انيشيت الانسبيريشن عن طريق ان في نيزو جاستريك تيوب ليها سبيشال سنسور بنركبها للعيان ديتكت الدايفراجماتيك كونتراكشن. الفلو تريجر بيبقى مور سنسيف، بتظبط الامور دي على ايه؟ ان بتظبط الشاشه فصلت بعد كده. ان انا في البريشر تريجر ان انت عايز البريشر بيقل من 1 ل 2 طبعا بالماينس، علشان قلنا البيشنت انسبيريت ايفورت يدي لك بقى بالماينس من 1 ل 2 سنتيمتر ووتر، ده الليفل بتاع البريشر تريجرنج. او الفلو تريجرنج من 1 ل 3 لتر بالمينيت، عايز الفلو يقل بالارقام دي عشان العيان يقدر يعمل انيشيشن. An appropriate sensitive trigger is mandatory is important for patient ventilator synchrony. ده منظر الكيرف الاولاني البريشر تريجر من ادي النيجاتيف ديفليكشن، ده معناها ان العيان عمل انسبيراتوري ايفورت. الفيجر الثاني ده الفلو تريجرنج، في الديفليكشن ده برضو معناها ان العيان عمل انسبيراتوري ايفورت. الانسبيراتوري فلو ريت او بنسميه البيك انسبيراتوري فلو هو الهايست فلو that is needed to deliver a tidal volume during الانسبيراتوري phase. الانيشال برضو بيبقى من 40 ل 80 لتر بير مينيت. الانسبيراتوري فلو بريفاير او باترن اللي هو انا عايزه ازاي هاو كويكلي الجاز will be delivered to the patient into the during الانسبيراتوري effort. في الفوليوم كنترول في عندي كذا باترن من الفلو. ده اسمه الكونستانت او السكوير لانه شكله مربع، ده اسمه الديسيلريتنج، ده اسمه الاكسلريتنج، وده اسمه الساينوسويدال. يبقى انا في الفوليوم متحكم او عندي كذا فرايتيز او كذا باترن. كانيشال بستخدم دائما او موست كومن الكونستانت عشان بيديني كونستانت بيك فلو ديورنج الانسبيراتوري فيز. في البريشر مود مفيش غير باترن واحد اللي هو الديسيلريتنج فلو باترن. الفنتيليتور الارم، اي حاجه الارم سواء في الفنت ولا في المونيتور، دي اي حاجه معناها تو الرت، انت بتظبطها في الاجهزه دي تو الرت البيبل كيرنج فور ذا بيشنت ذير از سامثينج رونج. فانت لازم سواء هنا او هنا المونيتور او الفنت تظبط الحاجات دي قبل ما تحط العيان عليهم. اول حاجه البارامتر ممكن زي اللو انسبيراتوري بريشر الارم، بتشوف الابزورفد بيك انسبيراتوري بريشر في العيان قد ايه، وبتحط ده لو فضل الرقم في البيك انسبيراتوري بريشر وصل لاقل من 10 ل 15 سنتيمتر بيلو الاوبزرفد، خلاص عايز الجهاز ينبهك لو حصل الرقم ده. وده بيحصل لو انت عندك في ليك في السيستم او بيشنت ديسكونكت من الفيد. ونفس السبب ده هو بتاع اللو اكسهيلد تايدال فوليوم. المفروض الاكسهيلد تايدال فوليوم يبقى قريب للست تايدال فوليوم او زي 50 مللي. لو زاد الفرق اكتر من 100 مللي يبقى في العيان عندك does not exhale an adequate tidal volume، فانت عايز الماشين تعمل لك الارم في حدوث هذا الحدث to detect system leak او circuit disconnect. الهاي انسبيراتوري بريشر الارم برضه هنبص على الاوبزرف بيك انسبيراتوري بريشر، بتدخل الرقم ده من 10 ل 15. لو وصل البيك انسبيراتوري بريشر فوق الاوبزرف ب 10 قبل ما يوصل لل 10 15 الجهاز بيعمل لك الارم. وطبعا هيبقى سببها البيك انسبيراتوري بريشر عالي، يا اما سبب فيه سكريشنز في الاير واي، يا اما في كومبلاينس او في العيان كينك الاندوتراكيال تيوب او السيركت تيوب. ابني الارم لو حصل ستوب، سواء ان الماشين تدي البريس او ان العيان ياخد البريس، لو استمر الوقت ده من اكتر ل 15 ل 20 ثانيه لازم تدور المشكله موجوده فين بالظبط. الهاي فريكونسي الارم ابتدى تعمل برضو تظبط الرقم على اكتر من 10 بريس بير مينيت اوفر الاوبزرفد فريكونسي، ودي معناها ان العيان عندك بقى في ريسبيراتوري ستريس، وعليك ان تجتهد ان انت تعرف سبب الريسبيراتوري ستريس ده ايه. الهاي اند لو اف اي او 2 الارم، انت عامل ست للعيان على 50، لو زاد ب 60 او ب 55 الجهاز يعمل لك الارم، تشيك بقى على الاكسجين سنسور في الجهاز، تشيك على وصلات الاكسجين عندك اللي داخله الفنت.
بعد ما بنظبط الحاجات دي كلها وتحط العيان على الماشين، نص ساعه تروح ساحب بعد كده اي بي جي، والاي بي جي هيقول لك الارقام اللي انت مدخلها دي للعيان هل هتحتاج تغير فيها حاجه حسب الاكسجينيشن فنتيليشن ولا انت ماشي كده مظبوط. وبرده بنعمل ريبيتد اسسمنت للسيتنج دي وانس البيشنت كونديشن تشينج، سواء ابتدى يديتوريريت او ايفن ابتدى يمبروف. تو ادجست الاكسجينيشن بتتحكم في الاف اي او 2 او في البيب او في الانسبيراتوري تايم. تو ادجست الفنتيليشن adjust respiratory rate او tidal volume. بس تخلي بالك ان اللنج فانكشن از ا دايناميك بروسيس، يعني ممكن تصلح حاجه تلاقي حاجه تاني بقت ورسن اثناء الماشين. ده افكتيف فنتيلاتوري سيتنج على البلاد جاز. مثلا لما تيجي تزود البيك انسبيراتوري بريشر هتلاقي الرياكشنات بتاعت السي او 2 تنشن والاكسجين مختلفه. انكريز البيك انسبيراتوري بريشر هيزود لك التايدال فوليوم فهيزود السي او 2 وش فهيقل الايه السي او 2 تنشن، في حين لما تزود البيك انسبيراتوري بريشر المين ايرواي بريشر هيزيد فالاكسجينيشن هيزيد. البيب بقى الرياكشن بتاع الاكسجين والسي او 2 يعني بيرياكت في السيم دايركشن، تزود البيب يزيد السي او 2. طب هيزيد ليه؟ لان هيقل التايدال فوليوم فهيقل السي او 2 وش فهيزيد الارتيريال سي او 2. والاكسجين هيتصلح ليه؟ لان هيحصل ريكروتمنت للالفيولاي وهتزيد الفانكشن زيرو كاباسيتي فالاكسجين يزيد. طيب الريت ملهوش علاقه بالاكسجين، الريت بينه علاقه عكسيه بينه وبين السي او 2. تزود الريت يحصل سي او 2 ووش فالسي او 2 في الارتيريال بلاد يقل. طيب الاي اي ريشيو والفلو العلاقه بتاعتهم السي او 2 ملهوش ما بيتاثرش بيهم، اللي بيتاثر بيهم الاكسجين. ازود الاي اي ريشيو الاكسجينيشن هيزيد، ازود الفلو الاكسجينيشن برضه هيزيد. To summarize, invasive mechanical ventilation is a powerful tool in critically ill patients. Ventilators are inspiratory assisted devices that integrate volume, pressure, time, and flow to deliver a tidal breath under positive pressure. Understanding moods and setting, measuring respiratory system mechanics, and paying attention to pressure and flow waveform are essential components for delivering high-quality critical care. Initial ventilator setting should be guided by the cause of respiratory failure, the goal of mechanical ventilation, and the patient condition. And thank you for your attention. ألف شكر أستاذ دكتورة عزة على المحاضرة الجميلة. دكتورة عزة دايما معودانا أنها تشرح لنا السهل الممتنع، ولما دكتورة عزة تتكلم كل الناس بتستفيد، من أول النائب الصغير أو حتى الطالب لغاية الأستاذ. فألف شكر على المحاضرة الجميلة دكتورة عزة، وشكرا على مجهودك في المؤتمر. وطبعا بنتهز الفرصة أن أنا أشكر الدكتورة عزة كرئيس القسم والدكتور نزار رئيس المؤتمر، وأرحب بالأساتذتنا طبعا اللي مشرفينا ومنورينا واليوم جميل بيهم، وهم اللي هيجملوا اليوم أصلا. أستاذة الدكتورة صفاء رئيس القسم جامعة أسيوط، والأستاذة الدكتورة ألفت، وأستاذ الدكتور جمال ربيع، وأستاذ الدكتور عاطف القرن، والدكتور الشاذلي، وجميع الحضور. وبصراحة في كلمة في قلبي نفسي أقولها للدكتور جمال. أستاذنا دكتور جمال، حضرتك مش أب لأولادك فقط، حضرتك الأب الروحي لجميع دكاترة الصدر هنا في المنيا وفي أسيوط وفي جميع أنحاء جمهورية مصر العربية. فهتفضل قدوة لينا يا دكتور جمال، وربنا ما يحرمناش منك ومن علمك ومن أخلاقك.